واخيرا الايباد. قبل ما نبدأ، عشان تشترك في القناة لازم تسوي سبسكرايب، واذا تبي الفيديو يصقع فوق عطيه واحد لايك. ايوه صح نسيت، لا تنسى الجرس عشان يوصلك اول واحد. فيديوهات ان شاء الله قادمة راح اسوي مراجعة عن الايباد، ابى افصفص والدينا لين نعرف ايش الموضوع بالضبط، وش سالفة الايباد، هل انه بيكون مكان اللابتوب ولا ما راح يكون مكان اللابتوب، واذا بيكون مكان اللابتوب راح اقول لكم ايش راح يصير بالضبط. خلي الكرتون على جنب. هذا الايباد، بنسل والكيبورد. المفروض انه يفتح كامل. واخيرا الايباد. طبعا الايباد ما شاء الله تبارك الله شكل جدا انيق. جاء معاه الكتالوج، طبعا الكرتون، وجاء طبعا السلك اللي هو تايب سي، وجاء معاه الشاحن اللي هو ثلاثي. الموجود داخل الكتالوج اللي هو الكتالوج العادي حق الايباد، وطريقة الاستخدام وكيف انك يعني تشغله، وعندك استيكرات الايباد. اتوقع انه ريحته كأنها حلوة. وفتح الجهاز. طبعا زي الايفون عادي جدا طبيعي، تقدر تستخدمه باللغة الانجليش او باللغة العربية. السعودية. نسوي نيكست. واخيرا فتح الايباد. انتم شايفين ما شاء الله تبارك الله، فيها سرعة جدا ممتازة، سرعة جدا ممتازة، جدا جميل. اوكي الان خلونا نجي نفتح الكيبورد. كيبورد ايباد سمارت كيبورد. الخاص بالايباد. الايباد جديد طبعا الكرتون. هذا الكيبورد. عندك الثلاث نقاط، هذه 3 نقاط تركبها على الايباد. 3 نقاط. طبعا القلم الجديد هذا اللي هو second generation تبع الايباد الجديد. نقول بسم الله. الان طلع البنسل هنا موجود، اساس انه يشحن بالطريقة هذه زي ما انتم شايفين.
فالبنسل بالطريقة هذه اللي هنا موجودة، على أساس الكلمة هذه نحط الطريقة هذه وبيشحن البنسل. ضغط كونتينيو، تقدر تختار الطريقة اللي انت المفترض انك تستخدمها من ناحية اللي هو نوعية القلم، فاحنا نستخدم هذه. اوكي، فناخذ القلم نستخدم الطريقة هذه او هذه الفرشة على حسب الفرشة اللي انت تستخدمها. زين، خلاص صار راح جدا جميل. هذا العريز تقدر تمسحها من هنا، تقدر تكتب. جدا حساس. طبعا الايباد الجديد مدعوم بكاميرتين بنفس مواصفات ايفون برو ماكس. نتكلم من ناحيه الكاميرا فقط، ممكن اقوى من هذا لانه هو عباره عن كاميرا واحده، هذا دعموا له كاميرتين بالاضافه الى الكاميرا الثالثه، وهو يعتبر زي الحساس او المستشعر او التعزيز الواقعي. مثلا على سبيل المثال ابلكيشنات معينه بتخدم الكاميرا هذه، تاخذ كرسي وتشوف الزاوية في البيت، يعني يضبط أمورك زي كذا. ما استخدمت التقنية هذه لحد الآن، ولكن بخليها في مراجعة تفصيلية مختلفة تماما بفيديو جديد إن شاء الله. ومن الخصائص الموجودة بالآيباد اللي هو الآي دي فيس، الخاصية جميلة والمستشعر جدا قوي وحساس. المعالج تقريبا نفس معالج الايباد برو 2018. انا ما اشوف فيه فرق جدا قوي، ولكن في تحسنات بسيطة. بصراحة من وجهة نظري انا اشوف كاميرا ايباد برو 2018 اقوى من 2020 اللي هو منفذ التايب سي. وايضا الميزة الموجودة الان في ايباد برو 2020 اللي هي تايب سي، فتحة جانبية، وبصراحة تقدر تضيف عليه الهارد ديسكات خارجية اللي هي الاس اس دي السريعة، وتقدر تستخدمها كسعة تخزينية خارجية. على سبيل المثال تشتري الجهاز 512 تخزيني، وتقدر تضيف عليه هارد ديسك خارجي تضيف عليه شغلاتك إذا أمتن عليك الجهاز كملفات، صور، فيديوهات. من ناحية جودة الصوت مدعوم ب4 سماعات متوزعة بطريقة حلوة، فبيعطيك اللي هو ساوند اراوند. لكن من وجهة نظري الشخصية بالنسبة للناس اللي مهتمين بصناعة المحتوى وصناعة الأفلام، أو إنه شخص يبغى يمنتج على الايباد، زي ما ذكروا سابقا وناس كثير تكلموا انه ممكن الايباد يحل محل اللابتوب. من وجهة نظري لا. والسبب اول حاجة انا صدفتني من المشكلة انه ما يقبل ملفات الرو اللي هي الملفات الخامة، ولا يقبل الابل بروريس. يعني اي واحد شاري كاميرا ومعاه كاميرات احترافيه وبتعطيها الخامه الاساسيه وتقول بمنتج شغل سريع ابدا ما يمديك عليها، وبصراحة ما تدعم. والسبب انه الاي او اس نظام يعني للاسف ما يدعم. صحيح في بعض البرامج التحرير الفيديو يقدر يستقبل الفيديوهات، ولكن اغلب الفيديوهات اللي انت تصورها من الجوال الكاميرات العادية اللي هي الدي سي ال ار، او الملفات اللي هي بصيغة MP4. طبعا تقدر تصور عن طريق الجوال وتحط الفيديوهات في الايباد بحكم انه شاشة كبيرة، وتستخدمها من ناحية الايديت اللي هي بصيغ MP4. اما اذا بتستخدمها كفيديوهات خامة مثل الرو، الابل بروريس 4022 HQ الصعبة جدا، او اللوج ما يستقبلها الايباد ولا يقراها ولا تقدر تسوي فيها شيء. وطبعا الميزة اللي فيها انه خفيف سهل الاستخدام، تقدر تشيله معاك اي مكان كنوت، ملاحظات، شغلات، امور بسيطة. ولكن بالنسبة انك تستغني عن اللابتوب ابدا، انا وجهة نظري الشخصية ابدا ما تقدر تستغني عن اللابتوب، لان اللابتوب يشغل لك جميع الصيغ اذا انت محتاج انك تسوي ايديت مرة قوي، فالمعالج فيه قوي جدا. ولكن بالنسبة للايباد للأسف no way.